اهلا وسهلا بيكم اعزائي متابعي قناه تعليم الطبخ على اليوتيوب في وصفه جديده معانا النهارده هنعمل مع بعض فطاير محشيه بالفراخ. فطاير دي هنعملها النهارده بشكل مختلف ولذيذ جدا. شكل شهي هيفتح نفس اي حد على الاكل وهتعجبكم جدا. المكونات معايا النهارده للفطيره دي نفسها، معايا كوبايه دقيق وميه وملح، وكمان معايا صدر فرخه، بصلايه، وفلفل اسمر. يبقى المكونات معايا بسيطة جدا، تقدروا يعني اكيد متاحة عندنا في البيت. صدر فرخة لو انت مستغنية عنه، مش عايزة تعمليه بالطريقة المعتادة البانيه ولا الكلام من ده، تقدري تعمليه بالوصفة اللي احنا معانا النهاردة. وطبعا كوباية دقيق وبصلاية صغيرة وفلفل اسمر وملح ومية والزيت. اول حاجة هنجهزها مع بعض، هنعجن الدقيق اللي معايا دوت وهنعمله عجينة. زي ما انتوا شايفين كده، حطينا عليه شوية ملح صغيرين، شوية زيت صغيرين زي ما انت شايف، وهنضيف عليه المية واعجنهم. طبعا عاملة كوباية دي واحدة، دي كمية صغيرة. في البداية اتعلموا او نعمل مع بعض حاجات صغيرة، كميات صغيرة. بعد كده تقدري تزودي الكمية على حسب عدد الافراد اللي عندك. زي ما انت شايفة كده عملت العجينة. هسيبها بقى بعد ما عجنتها شوية كده، شوية حلوين، همسكها واسيبها ترتاح لمدة نص ساعة لحد ما اجهز الفراخ. قطعت صدر الفرخة الى قطع صغيرة، والبصلاية اللي معايا قطعتها قطع صغيرة وحطيتهم مع بعض في طاسة على النار. ممكن تحط لهم شوية زيت صغيرين كده عشان يتحمروا ويبقوا حلوين. معايا فلفل اسمر والملح حطهم عليها، وهغطي عليهم واسيبهم لمدة 10 دقايق على النار يستووا مع بعض. عايزة تحمريها ممكن تحط لها شوية زيت صغيرين كمان عشان ما يلزقوش في الطاسة اللي معاكي. همسك بقى العجينة افردها بالشكل ده، افردها لحد ما توصل تبقى رقيقة. زي ما انت شايفة كده، تخلي الطبقة رقيقة خالص.
زي ما انت شايفه انا فردتها بقت كبيره معايا وبقت رقيقه. احنا عايزين نشكلها وردات. هنعمل وردات دي ازاي؟ بجيب اي طبق اي شكل مدور كده تقدري تقطعي بيه، مدور كبير. ده غطا شفشق عندي قطعت بيه. ممكن تجيبي طبق، ممكن طبق فنجان صغير تقطعي بيه زي ما انت عايزه. قطعتهم بالشكل ده معايا. يعني الدايره اللي قدامي دي حجمها مناسب جدا عشان الورده تطلع كبيره. فرغتها بقى وفصلتها عن بقيه العجينه. همسكهم بقى زي ما انت هتتابعوا معايا كده، هشكلها واعملها بشكل ورده. زي ما انتوا شايفين كده بنحطهم طبقات فوق بعض. واجيب الحشوة الفراخ اللي معايا اللي اتجهزت واستوت على النار. بعد ما ثبت العجينة في بعضها بحط اللحمة او الفراخ اللي اتعملت على النار بالشكل ده. وهبدأ الفها زي ما هتشوفوا معايا دلوقتي. بحط الفراخ في النص الحشو اللي انا عملته وبقفلها زي ما انت شايفة بالشكل ده. يبقى اقفلها كويس كده. وبرمته بالشكل ده زي ما انتوا شايفين بقى شكل وردة معايا. هعمل بقية العجينة بالشكل ده ويكون جاهزة معايا. احطها في صينية وهدخلها الفرن. ادهن الصينية بشوية زيت. طبعا الحشو جوه مستوي فانا هدخلها الفرن على النار عالية عشان تستوي معايا على طول. اهي دي العجينة اللي معايا اللي انا عملتها. هدخلها الفرن دلوقتي على درجة حرارة عالية. زي ما انت شايفة هي شكلها حلو جدا، لذيذة جدا، شهية. تقدري تاكليها مع وجبة بقى فطار غدا عشاء زي ما انت عايزة. هتعجبك جدا. اذا عجبكم الفيديو متنسوش طبعا تشتركوا معايا في القناة عشان يوصلوا جميع الاكلات والفيديوهات اللي احنا بنعملها اول باول. اكلاتنا لذيذة سهل التحضير، متاخدش وقت معانا على الاطلاق. يا رب يكون الفيديو عجبكم. متنسوش اللايك والشير للفيديو وبالهنا والشفا.